بس يا حبيبي يا ست. الله ينشف شريقك يا بعيد. رغم الحرب ورغم الدمار لازم نعيش أجواء العيد ونفرح الأطفال في المعمول والكعك، نرسم الابتسامة على وجه الأطفال. واللي احنا عايشينه الحمد لله، صح اتهجرنا من بيوتنا ونزحنا إلى رفح، بس ايش نسوي؟ الحمد لله على كل حال، حسبنا الله ونعم الوكيل. بدنا نفرح الأطفال. لا شيء بدهم. العيد زمان كان له بهجة، كان يعني أجواء حلوة يعني كثير، وكان حبايب ونطعم، نعمل معمول ونطعم ونوزع. بس العيد الأيام هذه ما إله بهجة ولا إشي، وكتير تهجرنا من بيوتنا، وفي عنا شهداء ولاد عمي وسيد وخالي بس وأهلي في غزة، يعني ما إله بهجة كتير العيد. العيد ما إله معنى، في ما إله معنى. والله الوضع انه يعني مش زي كل سنه، لانه الوضع مع الحرب في غزه واخواننا والشهداء والجرحى يعني والله ما هو كويس كثير. انا بالنسبه لي مش كثير كويس. رمضان دورنا. رمضان ما مهدي. شكرا.
هاد لمين الكار تحت عند العالم كل العالم جورة يمكن 50 متر العالم عندي والله ضمير بعوض الله يا حجي بعوض ربنا بعوض ان شاء الله بعوض الله الحمد لله على كل حال احسن من غير ان شاء الله يا رب الله يسعدك زي الزفت زي هذا كله خلي اللي ما ترتاح الحين هو في عيد صح؟ لا لا فرحين بما اتاهم الله بس احنا الحين في عذاب مش ما في عيد والله ما بدي العيد ولا بدي حج هاي عيد ما شايفتي عيد راح تكون زي هيك يعني زي هيك بدنا نقعد قدام بيتنا ونضلنا قاعدين في هالعيد لا رايحين على مخلوق ولا رايحين على حج كنا مشايتين يعني قرايب اكتيتهم ماتوا يعني كما سجلوا الحمد لله سب طلعوا فيهم قاعدين هنا كمية ما الحمد لله في عيد يا خالة ما بدي عيد يا خالة عنده فيش بيت إلا فيها جريح فيش بيت إلا فيها شهيد فيش بيت إلا في كل حاجة أحمد وين هذا كله بيتي عندي كمان بيت ورا عندي 8 بيوت يعني مش بيت واحد لقيت تاورات على بيت بعيد عني شوي كمان لقيته متدمر كلية ونص دلم وهناك كمان في شهداء هناك عندي كثير انا تدمرت اكثر واحد في الحرب 8 دور عندي انا واولادي ايش اسوي طول العمر وانا قاعد مبسوط والحمد لله وخير كثير ما خلوا لنا لا ورانا ولا قدامنا شيء كان عندنا غنم كان عندنا بقر كان عندنا كل حاجه كله راح برد مزرعه كامله راحت 250 خروف غير البقر والعجول كمان كل يوم نذبح ونبيع لحم نذبح ونبيع ونترزق وناكل لحم كل حاجه من وين نجيب رمل هالبيت بس الدنيا انا بدي من الدنيا حاجه والله ما ضل شيء في الدنيا حاجه والله انا عندي دار احسن من كل الدنيا لو اطرافها بدل قاعد